शहजाद साहब को आए तिलावत के लिए। हाफिज शहजाद साहब जाके आप सेट करके और थोड़ा अगली साइड कर दो। भैया ये इतना आगू ना लंबो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله
يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز يسبح له ما في السماوات والأرض وهو